اليوم championnat ولا مازالت باش تتاجل حسب رايك؟ قدرة ربي championnat. ça fait 2 semaines اللي احنا هزينا البطوله، من اليوم باش نهزوها عن جداره. اللي ربحنا صفاقس في صفاقس روحت البطوله. مستانسين احنا بالتيتروات وكل، ان شاء الله سنة بقدرة ربي اليوم تبدا دوره شرفيه ونزوه titre ان شاء الله. جاي الوليد وجاي. هذا espérantiste في الدم، كان ما يتفرجش في الترجي تعرف شنو يعمل. ان شاء الله مربوح. قال لي بوك يلزم تجي تتفرج في الترجي، ما فيهاش لعب. يلزم ترجي يدو. ان شاء الله اليوم ال titre باش يروح الباب اسمه. الترجي تستحق ال titre هذا عن جداره ومن اي شك، ان شاء الله اليوم الدورة الشرفيه ونفرحوا جمهورنا ان شاء الله. تحيا الترجي. نحن من ربحنا مع صفاقس champion. تسناو في عرض مزيان من الترجي الرياضي كالعاده. ولله اليوم على ناجلوا فيه، نحن مصروفين اكثر من حمد المدب، اكثر من جوارات. تعبنا على ياسر ترجي وفما ناس قالت فينا كلام وما نحكيش شكون، رئيس جمعية نتاع جمعية معروفه، اما عن جداره والحمد لله. مبروك علينا ذي عامنا ستي ان شاء الله Champions League، واخوك في المروك يلعب مع الرياض. ما عندي ما نقول كان ترجي يا دولة وكا على جمعية في تونس. البطولة نتاع كبار، الكبير كبير. Champions League ان شاء الله يا رب.